نهضروا على كيف ما هضرنا على لا ريبريزونطاسيون بارامتريك في لا فيديو اللي قبل من هذه. دابا غادي نهضروا على ثاني شيء ممكن يديفيني به اون دروات، هي ليكواسيون كارتيزيان. l'équation cartésienne d'une droite. يعني باش نلقى ليكواسيون كارتيزيان دون دروات ديجا كنعرفو كتكتب على شكل ax بلس by بلس c ايكال 0 بحيث a و b و c عباره عن اعداد تنتمي الى r. باش نتمكنوا نصوبوا اون ايكواسيون كارتيزيان دون دروات حتى هي نفس الشيء، خاصنا ان بوين كي ابارتيان ا سيت دروات وخاصنا ان فيكتور ديريكتور دو سيت دروات. اذا واحد المستقيم d par exemple اللي معرف بلو بوين، يعني يمر من لو بوين a يعني x a y a، وعندنا لو فيكتور ديريكتور u اللي عندها باغ اكزومبل a et b، عندها a comme abscisse b comme ordonnée. إذا هاد الدروات ديال على باغ اكزومبل، إذا الأولى دروات d ها لو بوين a يعني x a y a، ها لو فيكتور ديريكتور u اللي عنده a b. إذا خديت واحد لو بوين ديما كنبداو بالطريقة هذه، إذا خديت واحد لو بوين ان اللي عندها x y، خديت واحد لو بوين ان اللي عندها x y كتنتمي للمستقيم d، واحد النقطة ان كيلكونك x y، حيت ليكواسيون كارتيزيان غادي تخرج لنا بدلالات x و y كيلكونك ديال شاك نيمبورت كيل بوين. إذا ان x y ابارتيان ا d، إلا كانت ان x y ابارتيان d الوغ لا بحال باينة بحال notre vidéo AM المتجهة AM مع المتجهة U كيفاش دايرين كولينيير. alors AM et U sont collinéaires. يعني كيبان بأن AM المتجهة AM والمتجهة U sont collinéaires. ولا كانوا sont collinéaires ainsi quoi déterminant ديالهم كنت دو فيكتور كولينيير déterminant ديالهم كيساوي 0. إذا déterminant ديال AM و U شحال كيساوي 0. إذا ما معنى هذيك بحال المعادلة الديتيرمينون ديال جوج المتجهات كيساوي 0. إذا كيفاش نلقى الديتيرمينون ديال جوج المتجهات؟ كنديرو؟ كناخذو الإحداثية ديال A M كنكتبوهم هنا والإحداثية ديال U كنكتبوهم هنا وكنديرو بحال هكا كتساوي 0. بالنسبة ل A M شنو لابسيس ديالها؟ أوفسو ديال M اللي هو X ناقص أوفسو ديال A اللي هو X A. دابا الأرتوب ديال ان اللي هو y ناقص الأرتوب ديال a اللي هو y دو a. وهنا الإحداثية ديال u هما a b. إذا هي الديتيرمينون هي هذه تساوي 0. إذا هنا دابا نحسبوا الديتيرمينون كما شفنا الديتيرمينون كيفاش نحسبوا هذا في هذا ناقص هذا في هذا. إذا x ناقص x a مضروبة في b مضروبة في x ناقص x a ناقص A مضروبة في هادي ناقص A مضروبة في Y ناقص Y A كتساوي 0. إذا هادي راه هي ليكواسيون كارتيزيان. ممكن دابا نحبسو هنا ليكواسيون كارتيزيان ترومبلاسي إكس A وترومبلاسي Y A بالإحداثية ديال لو بوين A اللي كينتمي للمستقيم وترومبلاسي A و B بالإحداثية ديال لو فيكتور يونيتير فيكتور ديريكتور. إذا صافي وتعوض وتلقى ايكواسيون كتكتب على شكل عدد مضروب في اكس زائد عدد مضروب في y زائد عدد اللي هو السي كيساوي 0. اذا بغينا نزيدو نديفلوبيو هاد الكالكول هذا شنو غادي بي اكس ناقص بي اكس ا ناقص ا y زائد ا y ا اون ديفلوب ايسي يعني النشر. اذا نخلي اكس هنا اذا بي مضروبه في اكس نجيب ناقص ا y بالاشاره ناقص ا y نكتب زائد A Y A ناقص B X A كتساوي 0. إذا حنا شنو كي كتكتب دابا هادي؟ عدد مضروب في X زائد هذا راه عدد كله ناقص A. إلا كان A عبارة عن عدد A كنعرفوه و B تا هو كنعرفوه X A تا هي كنعرفوها Y A كتكون معروفة تا هي. الإحداثية ديال لو بوين A والإحداثية ديال لو فيكتور ديريكتور تكونوا معروفين. إذا عدد مضروب في إكس زائد عدد مضروب في Y زائد هذا كل العدد. إذا ضربتي A معروفة في Y A وناقص B في X A هادو كلهم معروفين أعداد. حساب
كنحسبوهم تما. هذا حتى هو عباره عن عدد. اذا شنو هي المعادله ديال المستقيم؟ كتكتب على شكل ماذا؟ ليكواسيون دو droite. L'équation du droite s'écrit عدد نسميه دابا هذه خارجه دابا ريزولتا. حنا لقينا بان ليكواسيون كارتيزيان كيفاش كنلقاوها؟ كنلقاوها بالديتيرمينون، الاصل ديالها كنلقاوها بالديتيرمينون. كناخذ لو بوان ان كيلكونك وكنديرو ا ان ديال لا ميثود ديال لا ديمونستراسيون كيفاش كنلقى ليكواسيون كارتيزيان. دابا ريزولتا l'équation d'une droite s'écrit de cette façon. عدد نضرب في x زائد عدد نضرب في y زائد عدد كتساوي زيرو. ديجا شفناها وحنا كنأكدو عليها. عدد نضرب في x بحيث a و b و c أعداد تنتمي إلى r. اوكي، إذا هذه l'équation cartésienne ديرو بوز باش تاخدو les notes. Et donc l'équation cartésienne s'écrit de cette façon: ax plus by plus c égale 0. D'abord, nous allons quelques trucs concernant l'équation cartésienne. Nous allons exemple. ناخذ واحدة droite B par exemple, passons par quoi? Passons par le point A, il y a 2, moins 5, on a le vecteur U, il y a 1, 3. إذا chaque droite خاصنا un point وخاصنا le vecteur directeur. Soit باش نصاوبوا la représentation paramétrique dans notre vidéo, soit باش نصاوبوا l'équation cartésienne. هذه l'équation cartésienne. إذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ بنفس الطريقة. سواء كنستغل هذيك الغولاسيون اللي كتكتب عندي هنا بصفه عامه، سواء نديرو ان بتي كالكول نديرو لو ديتاي. كاين شي مشكل هنا؟ الا شنو غادي نقولو بان ان اكس ايكغيك واحد لو بوان ان ديما ديال البدايه، ان اكس ايكغيك ان لو بوان اللي عنده اكس ايكغيك كوم ابسيس اي اوردوني appartient à d دو تخيل لما كنتيش عاقل. هذا هو الدي، هذا هو البوان. مين دايز لو بوان دي؟ دايز لو بوان ا وعنده لو فيكتور الفيكتور ديريكتور يو وخدينا لو بوان ان هو لو بوان ان اكس ايكغيك ان اكس ايكغيك ابارتيان ا كوا؟ ان اكس ايكغيك ابارتيان على دروات كينتمي لهذا المستقيم دي. اذا الا كانت ان اكس ايكغيك كتنتمي لدي، هي ان كتنتمي للمستقيم دي، كي دايره ا ان مع يو دو ا ال et U sont collinéaires. إذا شنو الديتيرمينون ديالي؟ كي داير الديتيرمينون ديال هاد دو فيكتور؟ الديتيرمينون ديال ان et U شحال كيساوي؟ يساوي زيرو. إذا شحال هو الديتيرمينون؟ حسبوا الديتيرمينون، كالكول الديتيرمينون. إكس دو ان يعني الأفصول ديال ان، شحال هو الأفصول ديال ان؟ هو إكس ناقص الأفصول ديال ا، الأفصول ديال ا هو جوج. دابا ان الأرتوب ديالها هو إكغيك ناقص الأرتوب ديال ا، الأرتوب ديال ا هو ناقص 5. الناقص ديال القاعده عاد ناقص 5. دابا يو الفيكتور ديريكتور عنده 1 3 دو حساب. دابا شنو ولات عندي هنا؟ اكس موان 2 مضروب في 3 يعني 3 مضروب في اكس موان 2 ناقص ديال القاعده 1 مضروبه في هذه. اذا ناقص 1 مضروب في إيكغيك ناقص راه زائد 5 كتساوي 0. يعني خاصك تكون كتعرف تحسب الديتيرمينون. نشرو دابا 3 مضروبه في اكس، 3 في ناقص 2 هي ناقص 6 ناقص 1 في إيكغيك هي ناقص إيكغيك ناقص 1 في 5 هي ناقص 5. إذا شنو ولات عندي فينالمون 3 اكس ناقص إيكغيك ناقص 6 ناقص 5 هي ناقص 11. إذا هذه ليكواسيون كارتيزيان، هذه ليكواسيون كارتيزيان ديال المستقيم ديال الدروات. فيت في كالكول ديال لا ميثود ديما كتعاود، خاصك تكون كطيب فيها. اما نعطيك اون دروات عنده ان بوان عنده لو فيكتور ديريكتور صافي بهاد لا ميثود خاصك تخرج لي ليكواسيون كارتيزيان. اوكي صافي. كاينه اون اوتر ميثود ولكن خاصك تكون عارف واحد الحاجه. شنو هي هاد الحاجه؟ إلا كانت عندك واحد المستقيم غادي نديروها
كوم غومارك باغ اكزومبل. الا كان عندك واحد المستقيم عنده ا اكس بلس بي واي بلس سي كتساوي زيرو، هادي ليكواسيون كارتيزيان. شنو هو لو فيكتور ديريكتور؟ لو فيكتور ديريكتور هو هاد العدد، او نقدروا نكتبوا هنا لو فيكتور ديريكتور اي هو نسميه او باغ اكزومبل، ماشي ضروري نكونوا حرين في التسميه. لو فيكتور ديريكتور هو لو فيكتور ديريكتور نسموه او. شنو هما الاحداثيات ديالو؟ هاد العدد بي اللي كاين هنا مضروب في كذا كندير العكس ديالو ناقص بي ناقص بي، وهنا الاورتوب ديال هاد لو فيكتور ديريكتور هو هاد ا، هو هاد العدد هو انتر، راه ماشي بي، كناخذ هاد العدد وكندير ناقص ديالو، وهنا الاورتوب ديال لو فيكتور ديريكتور هو ا. ممكن من ليكواسيون كارتيزيان تخرج شنو؟ نعطيك واحد ليكواسيون كارتيزيان ديال المستقيم تخرج لي لو فيكتور ديريكتور، فيت تخرج لو فيكتور ديريكتور خاصك تكون عاقل على الصيغه ديالو، موان بي ا، الاحداثيات ديالو هما موان بي كاوفصول، والاورتوب هو ا. مثلا عطيتك 5 اكس زائد 3 اكراي ناقص 2 كتساوي 0، هذا مستقيم. شكون هو لو فيكتور ديريكتور؟ العدد بي هو شحال؟ هو 3 هنا، العكس ديالو ناقص 3، وهنا العدد ا، العدد ا هو 5. هذا فيكتور ديريكتور. بسرعه نعطيو مثلا 2 اكس ناقص 7 اكراي زائد 1، خرج لي الفيكتور ديريكتور. شكون هو الفيكتور ديريكتور؟ العدد بي هو شحال هنا؟ هو ناقص 7، ناقص 7 دير ليه ناقص، حنا كناخذوا ناقص بي، اذا ناقص 7 دير ليه ناقص تولي 7، وهنا كنديروا بي كنديروا ا هو شحال هنا؟ هو 2. هذه مهاره خاصك تكون كتعرف تخرج من ليكواسيون كارتيزيان تخرج ليا لو فيكتور ديريكتور. اوكي هذه تري امبورطون. هذه لي زاستوس، هما لي زاستوس، هما لي زاستوس تكون عاقل عليهم وتكون حافظ شي شويه يعني. بحال دابا هنايا هذا المستقيم بي شحال عنده؟ 3 اكس ناقص ايكغيك ناقص 11. شكون هو لو فيكتور ديريكتور؟ شحال هو العدد اللي مضروب؟ شحال هو العدد بي؟ هنا هو ناقص 1، ناقص 1 دير ليه الناقص، اذا هو 1، وهنا خاص يكون عندي ا، العدد ا. دابا حنا كنكونوا لو فيكتور ديريكتور لي كوردوني ديالو العدد ا، شحال هو العدد ا هنا؟ هو 3. اذا لو فيكتور ديريكتور هو اللي عنده احداثيات 1 3، هو اللي انطلقنا منه، هو يعني عندها 1 3 هو اللي انطلقنا منه ديال لو ديبار باش كتاكد. اوكي لا كونستيتيسيون ديال ليكواسيون كارتيزيان باش انطلقنا بلو فيكتور ديريكتور 1 3، حنا جبناه من هنا بهذه الطريقه هذه. اوكي دابا هنا غنحاول نجاوب على نفس السؤال، نفس هذا السؤال، نفس السؤال نحاول نلقى ليكواسيون كارتيزيان، ولكن ماشي بهذه لا ميثود، واقيلا لا ميثود تجيكم كبيره شي شويه، بهذه لا ميثود، بهذه لا ميثود. اذا حنا المستقيم دي عارفين بانه لازم ا يمر من ا، وعنده ليكواسيون كارتيزيان، عنده لو فيكتور ديريكتور عنده او. اذا حنا عارفين ليكواسيون كارتيزيان كتكتب على شكل ماذا؟ ا اكس بلس بي واي بلس سي كتساوي 0. شنو اللي عارفين؟ شنو هما الاحداثيات ديال لو فيكتور ديريكتور؟ شنو هما الاحداثيات؟ هما شنو؟ هما موان بي مفصول ياك ا، هذا هو لو فيكتور ديريكتور. وحنا عارفين بان لو فيكتور ديريكتور اللي معطي هو شكون؟ هو 1 3، هو 1. حنا عارفين بان او راه هي شكون؟ هي 1 3، عارفينها. اذا شحال هو العدد؟ اذا نفس او، اذا شحال هو موان بي؟ موان بي هو 1، و ا هي شحال؟ هي 3. اذا حنا عرفنا ا كتساوي 3. هنا نقدر نقول دو سيتادير حنا عرفنا ا كتساوي 3 و بي كتساوي شحال؟ ناقص 1. بي ناقص هاد الجهه بحال نضرب كلشي في ناقص 1. اذا شنو ولات المعادله ديال المستقيم؟ ولينا كنعرفوا شحال هي ا، هي 3 اكس عرفنا بي، بي هي ناقص 1، اذا زائد ناقص 1 في ايكغيك، اذا ناقص ايكغيك
زائد سي. سي اللي مازال ما كنعرفوها. عرفنا ا شكون هي، عرفنا بي شكون هي، والسي هي اللي مازال ما عرفناها. باش عرفنا ا و بي؟ عرفنا غير القضيه ديال لو فيكتور ديريكتور. هذا لو فيكتور ديال خاصني السي. دابا شكون غادي يجي الدور ديال من؟ استعملنا لو فيكتور ديريكتور باش عرفنا ا و بي. دابا غادي يجي الدور ديال ا. ا مالها؟ ا واش كتنتمي للمستقيم؟ واش كتحقق المستقيم؟ ا سي ان بوان كي ابارتيان ا دروات، يعني راه كيحقق المستقيم. بمعنى كيحقق المستقيم يعني تمشي تعوض الاحداثيات ديالو في المعادله الديكارتيه كتلقاها كتحقق. يلا نعوضوها. ا كتنتمي للمستقيم دي. دو نعوض اكس نعوضها ب 2 اذا 3 فوا 2 ناقص إيكغيك هي شحال؟ هي ناقص 5 ناقص بعدا كاينه عاد إيكغيك هي ناقص 5 زائد سي كتساوي 0. 3 بجوج هي 6 ناقص 5 هي زائد 5 زائد سي كتساوي 0. إذا نخلي السي هنا 6 زائد 5 هي 11 ندير الجهة الأخرى تولي ناقص 11. إذا شنو ولات دابا المعادلة؟ هي 3 إكس ناقص إيكغيك زائد سي. زائد سي هي ناقص 11. نفس المعادلة 3 إكس ناقص إيكغيك ناقص 11. 3 إكس ناقص إيكغيك ناقص 11 كتساوي 0. سوا نديرو هاد لا ميثود سوا نديرو هاد لا ميثود. هادي لا ميثود جاتنا من لا ديفينيسيون كيفاش كنلقاو ليكواسيون كارتيزيان دو دروات. وهادي سيت اون ميثود اللي كنعرفو فيها هاد القضية كيفاش نخرج لو فيكتور ديريكتور من لا دروات. اوكي إذا هذه أهم الأشياء. إذا كان مستقيم عنده ما لا نهاية من الريبريزونطاسيون بارامتريك كما قلت لكم المرة اللي فاتت، لا بالنسبة للإيكواسيون كارتيزيان شاك دروات عنده اون سول إيكواسيون كارتيزيان، ما عندوش ما لا نهاية من ليكواسيون كارتيزيان، عنده إيكواسيون كارتيزيان وحدة. نشوفوا هاد deux exemples شنو عطاني هنا. Déterminer une équation cartésienne de la droite D passant par le point A. عنده le point A وعنده le vecteur unitaire le vecteur directeur U اللي عندها واحد ناقص واحد 3. إذا عطانا exemple 1 عطانا مستقيم D. هاد لا نوطاسيون ديما نديروها مستقيم D بين قوسين وعطيني الأشياء اللي كتحددو le point A اللي عندها واحد ناقص واحد و le vecteur directeur U اللي عندها ناقص واحد 3. قوس صغير مع قوس كبير. إذا هذا هو المستقيم ديالي. عطاني ليكواسيون كارتيزيان درنا قبيله ليكواسيون كارتيزيان. إذا ليكواسيون كارتيزيان سواء ندير بهذيك الطريقة كما درنا قبيله. إذا هادشي غادي نعاودو نطولو الفيديو صافي. إذا سواء نديرو بحال هكا ليكواسيون كارتيزيان D s'écrit AX plus BY plus C كتساوي 0. Le vecteur directeur est كالقاعدة شنو هي ناقص B A. وعندي le vecteur unitaire اللي هو U اللي عندها le vecteur directeur اللي هو ناقص واحد 3. Et or on a يعني في حين عندنا alors quoi ناقص B كتساوي ناقص واحد A كتساوي 3. c'est-à-dire A كتساوي 3 و B كتساوي واحد. درت في الناقص وضربت في الناقص هنا. إذا شنو هي المعادلة؟ المعادلة ديال المستقيم دو المستقيم دي المعادلة ديالتو هي شنو؟ نعوض أ أو موان بعدا لقيت أ هي شحال؟ هي 3 زائد بي هي واحد. إذا واحد في إكغيك إذا واحد في إكغيك هي إكغيك عاد عندي زائد سي. ديما لو فيكتور ديريكتور كيساعدني نلقى أ و بي. عاد كيجي الدور ديال لو بوان أ يعني أ كتنتمي للمستقيم دي. ألوغ الإحداثيات ديالها كتحقق هاد المعادلة هادي. إذا 3 في إكس اللي هو واحد
زائد إيكغيك اللي هو ناقص واحد زائد سي كتساوي زيرو. 3 في 1 هي 3 ناقص واحد زائد سي كتساوي زيرو. إذا سي شحال كتساوي؟ 3 ناقص واحد هي جوج، ديرها للجهة الأخرى تولي ناقص جوج. إذا شنو ولات المعادلة؟ 3 إكس زائد إيكغيك ناقص جوج كتساوي زيرو. إذا هذا المستقيم، هذا هو المستقيم ديك بهاد لا ميثود. كاينة أوتر ميثود غادي نقولو بأن ان إكس إيكغيك أبارتيغ المستقيم دي. إذا كانت ان كتنتمي ألوغ أ ان est le vecteur directeur sont collinéaires. Alors, déterminant ديالهم جوج égale 0. يعني déterminant x الأفصل ديال ان اللي هو ان على x، إذا x ناقص x a هو واحد. الأفصل ديال ان هو y ناقص y دو a هي ناقص واحد. بالنسبة ل u عندها ناقص واحد 3. غندير الديترمينون 3 مضروبة في هادي ناقص واحد مضروب في y زائد واحد. y ناقص واحد هي y زائد واحد. هنا ناقص القاعدة عاد ناقص واحد بين قوسين. ما ننساش هنايا عندك نساو هنا أخطأ في الناقص. إذا 3 x في ناقص 3 ناقص هي زائد واحد مضروب في y زائد واحد. ننشر إذا 3 x ناقص 3 زائد y زائد واحد كتساوي زيرو. إذا شنو ولات عندي 3 x زائد y ناقص 3 زائد واحد هي ناقص جوج كتساوي زيرو. إذا نفس المعادلة 3 x زائد y ناقص جوج كتساوي زيرو. إذا هانتوما ولاو عندكم دو ميثود باش تلقاو ليكواسيون كارتيزيان. خاصني باش نلقى ليكواسيون كارتيزيان خاصني ان بوان كيلكونك، وخاص بوان كينتمي للمستقيم، خاصني لو فيكتور directeur. Exemple 2. Exemple 2, déterminer une équation cartésienne à la droite D, passant par quoi? Passant par les points A et B. D'abord, ما عطانيش un vecteur directeur، عطاني واحد المستقيم D كيدوز من le point A اللي عندها 5 13 وكيدوز من البوان بي اللي عندها 10 23. كيدوز من جوج ديال النقط، هذا هو المستقيم بي. كيدوز من البوان ا وكيدوز من البوان بي. حنا باش نلقاو ليكواسيون كارتيزيان شنو خاصنا دو شوز. خاصنا ان بوان، حنا عطاونا لي بوان كينتميو لدي، كاينه ا وكاينه بي، اختار وحده فيهم. وخاصنا لو فيكتور ديريكتور. شكون هو لو فيكتور ديريكتور ديال لا دروات دي؟ هو المتجه ا بي. AB est un vecteur directeur de D ديال المستقيم D. شكون هو AB؟ إحداثيات. حنا خاصني دائما باش نلقى ليكواسيون كارتيزيان خاصني ان بوان، خاصني لو فيكتور ديريكتور. دائما نفس الحاجه، خاصني بوان خاصني فيكتور ديريكتور. إذا هو الفيكتور ديريكتور ديال المستقيم B هو الفيكتور AB. إذا AB هي x B ناقص x a y b. خاصنا نحسبو هادشي علاش تعلمنا نحسبو لي كوردوني ديال فيكتور في الاول ديال الدرس. اذا x b هي 10 ناقص x a هي 5 y b هي 23 ناقص 13. اذا a b اللي عندها 10 ناقص 5 هي 5 23 ناقص 13 هي 10. اذا حنا عندنا لو فيكتور ديريكتور عندنا ان بوان سوا لو بوان ا سوا لو بوان بي. اذا واش عندنا الامور ديالنا كامله، عندنا لو فيكتور ديريكتور وعندنا لو بوان وي عندنا. اذا ممكن نقول هنا ليكواسيون عندنا هنا شنو نقدروا نديروا لا ميثود الثانيه باغ اكزومبل. لا ميثود الثانيه الوغ ناخذ دائما شو كنتبدا لا ميثود الثانيه هي احسن حاجه. الوغ ان اللي عندها اكس اي كتساوي المستقيم دي. كمثال حنا عرفنا واش غادي نخدموا بهذا لو فيكتور ديريكتور باغ اكزومبل غنلقاو نفس الريزولتا دائما.
حيت ايكواسيون كارتيزيان وحده اللي عند المستقيم غنخدموا بهذا الفيكتور ديريكتور ونخدموا بهذا لو بوين بي باغ اكزومبل ما نخدمش بلو بوين ا عجبني الحال نخدم بلو بوين بي اوكي تاعك لو شوا تخدم بي خدموا بي يعني باش نخلقكم شويه في النقط اذا عندي ا بي كون فيكتور ديريكتور وعندي بي اذا دابا شنو غادي ندير ان اكس واي ابارتيان ا دي ها دابا شوف هنا ها المستقيم بي ها لو بوين بي هذا هو لو بوين بي اللي اختاريت نخدم به هذا هو لو بوين بي ولو فيكتور ديريكتور راه هو ا بي صافي نختاروا لو بوين بي وغادي نختاروا لو فيكتور ديريكتور اللي هو ا بي صافي ناخذ واحد لو بوين ان اكس واي ان يعني اكس واي كتنتمي للمستقيم دي بمعنى alors le vecteur directeur اللي هو AB et le vecteur اللي كينطلق من النقطة اللي اختاريت B النقطة اللي كتنتمي للمستقيم M et le vecteur BM sont quoi sont trois lignes عرفتوا شنو درت هنا AB هو le vecteur directeur بان هو لو بوين اللي كان هذا البي كينتمي للمستقيم دي وان هو لو بوين اللي اختاريناه اكس واي لو بوين المجهول هذا سي ان بوين انكوني اكس واي بان سون كوليين alors quoi alors déterminons diagramme AB بان يساوي 0 AB الإحداثيات عندها 15 بان نديرو اكس ناقص اكس